سمكة الكهرباء يا جماعة الخير اللي بتضرب كهرباء، عيونها زرقاء. سمكة الطين يا جماعة الخير اللي بتطلع برا. مستحيل يكفينا 10 15 فيديو 20 فيديو ما بكفوا بهذا المكان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم أخوكم أبو أحمد من قناة نانو TV. رجعنا لكم اليوم بفيديو جديد. هالفيديو شيء مختلف تماما، أكبر محل حيوانات بالعالم. Hier ist ein 23.000 Liter Aquarium mit Piranha. يعني هاي البيرانا جاي من الأمازون، من أخطر الأسماك بالعالم. Rotfeuerfisch ist hochgiftig. هاي كتير سامة، سمكة النار أو سمكة النار الأحمر. هاي كل وحدة منهم يا جماعة الخير فيها سهم وفيه سم، كل وحدة منهم. شوفوا هاي وحدة تانية. Wie heißt deine Kanal on YouTube? Zoo Zayak. Zoo Zayak. في قناة على اليوتيوب اسمها Zoo Zayak. بعد إذنكم فوتوا اعملوا لها abonnieren، اعملوا لها like وزبطونا الوضع بعد إذنكم. Wo ist dein Kanal? Zoo Zayak. Zoo Zayak، هاي هي قناته يا جماعة الخير. بسبب هاي السمكة أكثر من 5 أشخاص ماتوا، يعني شيء كثير كثير خطير، يعني في عليها اهتمام جدا كبير. وعلى فكرة حتى الأشياء الموجودة هون، الطحالب والقصص هذول، الحيد المرجاني هذا كله طبيعي، حتى هذا قنفذ بحر طبيعي. Hier sind alles lebende Korallen. ما شاء الله، شوفوا هون أسماك كلها بحرية. Hier sind überall alles so lebende Korallen in den Schauaquarien. شوفوا النيمو. Das ist Nemo. ما شاء الله، نيمو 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 نيمو، هذا كله بحري. شوف أشياء غريبة سبحان الله العظيم. Wie heißt dieser Fisch? Schnepfenmesserfisch. Schnepfenmesser، سمكة سكين أو مو طبيعي، طلع على شكلها سبحان الله العظيم. Seeigel. هذا القنفذ البحر، شوفوا هذا كله هون أسماك. Hier ist alle von See, ne? Ja, genau. Salzwasser, ne? شوفوا. Hier, guck mal, ein Seehund, Kugelfisch. سمكة النفاخ. Der hat vorne ganz böse Zähne. Der kann Finger abbeißen. ممكن تشيل عم بقول ممكن تشيل الإصبع. هاي Ja, هاي السمكة. Macht einfach hier ein so ein Teil ab hier. سبحان الله العظيم. شوفوا هون. Was macht dieser Sandfisch؟ هاي هون كلياته، هذا كله natürlich, ne? Das ist kein Fake. Er lebt. Alles lebt. كله حي. هذا الحي المرجاني كله حي، يعني كله أحياء حقيقية، مش مزحة. شوفوا ما شاء الله على الألوان. شوفوا شوفوا شوفوا. Diese auch Nemo, ne? Ja, ist Schwarz Nemo. Eine schwarze Züchtung. ما شاء الله على هالألوان، ما شاء الله. شوفوا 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 شوفوا. Das hier Sandfisch? Ja, eine Grundel. Ja. هلا شفت وحدة مثل حكايتها هون. Hier, das hier. Ja, das ist ähnlich. هيك عم تطلع، بتسوي هيك مثل الحفرة بالأرض، سبحان الله العظيم، بتنظف العش تبعها، سبحان الله. شوفوا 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 وين ما بتروح. هاي سمك هون نهري. Hier kommen jetzt alles ostafrikanische Cichliden. هذا كله. Die kommen aus den ostafrikanischen Seen, Tanganyika, Malawi See. Kommen diese hier alle her. هذول سمك افريقي من افريقيا يعني. شوفوا ما فينا مشكلة انه من كثر ما انه كبير المكان ما فينا نحط محتوى عن diese Fisch. Man dachte so kein Augen gibt. Das, Nee. Die Farbe von Augen ist Ja, ist die gleiche Augen, ja, die haben شوف، rote شوف. Augen, ne? Albino. سبحان الله العظيم، بتحسوا ما إلها عيون من كثر ما انه لونها. شوفوا سبحان الله العظيم. Das auch gelb, gelbisch. هاي السمكة نفسها، هي نفسها هاي السمكة، بس بتحسوا انه هاي ما لها عين. سبحان الله العظيم. ها هاي سمكة الزبال، تعرفوها. Und was gibt's da hier? Ja, das sind Wasserpflanzen. Pflanzen. Ganz viele Wasserpflanzen. شوفوا. Ja. Für يعني schöne dekorierte مشان Aquarien. الديكور تبع الأحواض ببيع هون العشبيات اللي بتنحط بقلب الأحواض. شوفوا في شيء فوق. وفي شيء تحت. شوفوا. Auch die Pflanzen, die hier stehen und die ganzen Kühlschränke, die sind alle voll Pflanzen in Tüten, da halten die dann länger. شوفوا تفرجوا هون، كله محفوظ وبحرارة. Alles lebende Pflanzen. كله حي، مو انه موديلات ولا هيك، خلص بيعطيك اياها العلبة وانت بتحطها بالحوض وهي بتطلع بقلب الحوض. سبحان الله العظيم. شوفوا شوفوا كل شيء بدكم اياه موجود. Pflanzen، العشبيات. Stimmt. في شيء بالاكياس Tüten هون، وفي شيء موجود بقلب البراد. 1000, auf der Wand stehen insgesamt 1200 Aquarien. 1200 حوض سمك موجودين هون بهذا المكان. Und was gibt's da hier? Hier sind Kampffische. Kampffisch. Die muss man alle einzeln halten, weil die sehr aggressiv zueinander sind. هدول سمك المقاتل، تفرجوا، ما بتقدر تعيش غير لحالها، معروفين يعني. بيحطوا فقاعات، بيعملوا فقاعات، بيحطوا لهم مثل اسفنجة او فلينة فوق، وهن بيطلعوا من تمهم فقاعات، وبيبيضوا بقلب جنب الفقاعات او حوالينهم، وبيحط 3 اناتي مع ذكر واحد، لانه الذكر واحد ما بيقدر تحطوه مع انتايه واحده، بيقتلها فورا. كثير aggressiv، aggressiv يعني عصبي فبخرب الدنيا اذا حط لحاله. Nur hier sind also Kunden, bei uns kommen im Jahr über 1,3 Millionen Kunden uns besuchen. 1,300,000 Kunde اللي هو زبون للمحل. متخيلين يعني المكان قديش عنده؟ ما شاء الله لا قوة إلا بالله. 1,3 Millionen. ما شاء Hier الله. sind extra ganz kleine Aquarien für alles ganz kleine Fische. Wenn man also nur ein kleines Aquarium hat. Da kann man dann auch viele verschiedene. الجولة. So schöne Pflanzenaquarien wie hier kann man dann mit der Auswahl an Pflanzen machen, wie wir haben. ما شاء الله. يعني أنا مستمتع جدا جدا بالجولة مع نوربرت، والله شيء رائع يا جماعة الخير، والله عالم ثاني، عالم ثاني. بتفوت لهون بالفعل Zoo، Zoo يعني حقيقي، مش مزح. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Was gibt's da? Ein elektrischer Aal. أوه. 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 شايفين هدول اللي تحت؟ Musst du Finger reintun? Nein, muss nicht. Dann Ja, bitte, würde ich gerne dann sehen. ist der Akku sofort wieder aufgeladen. سمكة الكهرباء يا جماعة الخير اللي بتضرب كهرباء. Wie viel Volt? 15.000. 15,000. Ja. 5000 فولت بتعطي. هاي Ja, tot nicht. Finger rein und dann machst du eine Rolle und liegst da hinten in der Ecke. سمكة يعني سمكة الكهرباء والله خطيرة جدا جدا. Was haben Sie hier? Ja, hier sind, da hinten sind Diskusfische, das ist dann Südamerika, die runden Fische. هاي سمكة ديسكو، مثل ما انا شايفين كله ديسكو هون، ديسكو بألوان رائعة جدا جدا. شوفوا ما شاء الله لا قوة إلا بالله. شوفوا شو بدكم ألوان، شو بدكم حيوانات هون بتلاقوها، كل شيء بيخطر على بالكم. Man findet alles hier. Ja, deshalb kommen die Menschen auch von überall hier hin. Ja. Bekommen Sie auch Kunde von Ausland? Ja, ganz viele Kunden kommen von Ausland. ما شاء الله. Hier haben wir Schlammspringer, Fische, die an Land gehen. Da oben an der Scheibe hängt einer. Hier hängt, hier kann man den sehen. Da hinten sitzt. سمكة الطين يا جماعة الخير اللي بتطلع برا. سمكة الطين. هيك هذيك وحدة فوق. هذيك وحدة فوق. سمكة الطين اللي بتطلع لبرا، عرفتها؟ ليك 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 على الحيط، على الحيط مليان. وهون وهاي ال Kugelfisch فراخ كأنه صغار، سمكة النفاخ بس هدول صغار. Das ist Kugelfisch hier, ne? Die kleine. Ja, ist ein Kugelfisch. شوف سبحان الله العظيم. ما مستحيل يكفينا 10 15 فيديو 20 فيديو ما بكفوا بهذا المكان. Ein Fisch, der blaue Augen hat. سبحان الله، عيونها زرقاء، عيونها زرقاء. هاي سمكة الزبال بس عيونها زرقاء يا جماعة الخير. سبحان الله. هاي سلور بسموها، يمكن ما بعرف، يمكن سلور. ايه. هاي الاوسكار، سمكة الاوسكار. Ja, Oscar in Feuerrot. ما شاء Und الله. da ist Oscar in Natur. هاي اللون الطبيعي تبع الاوسكار، ما شاء الله ضخمين، حجمهم ضخم جدا يعني ما شاء الله. وهون الحلوين ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Manche Wörter sind in meinem Kopf, aber ich kann nicht Ja. so, ja. Aber ich bin sehr glücklich. Schön, freut mich. هاي كنزة عمو نوربرت، شوفوا يعني سبحان الله العظيم، كمية السعادة عن جد مو طبيعية.